استعمار اقتصادي يمتص أفريقيا منذ أكثر من نصف قرن أزاح عن الطريق كل من سولت له نفسه الوقوف في وجه مصالحه. ماذا تعرف عن شبكات فرانس أفريك؟ عصا فرنسا التي حكمت أفريقيا في الخفاء منتصف التسعينيات. وعلى سبيل المصادفة اكتشفت عمليات ضخمة لتبييض الأموال في فرنسا. خلال 3 سنوات فقط تسلل ما يقرب من نصف مليار دولار إلى جيوب شخصيات سياسية مرموقة من يمين فرنسا ليسارها. كان خبرا صادما للفرنسيين والعالم، لكن الأكثر دهشة أن هذه الأموال كان مصدرها أفقر قارة على وجه الأرض، أفريقيا. فضيحة كبرى عرفت بفضيحة إلف. أمطت اللثام عن نمط مشبوه من العلاقات تم بناؤه على مدار 50 عاما بين فرنسا ومستعمراتها السابقة في القارة السمراء. تورط بها دبلوماسيون وعسكريون وعناصر استخبارات ورجال اقتصاد، بل ومرتزقة. كانت مهمتهم أبقوا أفريقيا تحت سيطرة فرنسا. على مدار عقود طويلة امتدت لأكثر من قرن في بعض المناطق، خضعت أراضي 20 دولة أفريقية للاستعمار الفرنسي. ومع انتصاف القرن العشرين أخذ النفوذ العسكري الفرنسي بالأفول مع صعود حركات التحرر الوطنية، وكان على فرنسا البحث عن صيغة جديدة لعلاقتها مع مستعمراتها. جاء الحل الجديد عام 58 و900 وألف مع عودة شارل دي غول إلى السلطة وتأسيس الجمهورية الفرنسية الخامسة. اقترح دي غول منح الاستقلال ل14 بلدا أفريقيا بحلول عام 1960، ولكنه في الخفاء كان ينسج لأفريقيا شباكا جديدة تبقيها في شراك فرنسا لنصف قرن آخر. أيقن دي غول أن مكانة فرنسا مرتهنة بقدرتها على تأمين احتياجاتها من المواد الخام، وبناء عليه أنشأ منظومته الاستعمارية الأفريقية الجديدة، وأوكلها إلى رجلين: بيير جيوما وزير المحروقات، وجاك فوكار أمين عام الإليزيه والمهندس الحقيقي لشبكات فرنسا أفريقيا. وخلال فترة قصيرة أصبحت هذه الشبكات الصيغة الأكثر حداثة للاستعمار الفرنسي، مع حقيبة مهام خطيرة لا تخضع أبدا لمؤسسة السياسة الفرنسية أو لوزارة الخارجية، بل تدار مباشرة من الرئيس. تدبير الانقلابات أو إفشالها، تعيين الرؤساء أو الإطاحة بهم، تمويل حركات التمرد أو محاربتها، الاغتيالات السياسية، جميعها كانت مهام مشروعة لشبكات جاك فوكار. ضربة البداية كانت في غينيا التي حصلت على استقلالها عام 1958 بفضل رئيسها أحمد سيكيتوري المناهض لفرنسا. معاقبة سيكيتوري كانت أولى مهام شبكات فرانس أفريك. تم إسنادها إلى ضابط الاستخبارات السابق موريس روبير الذي أغرق غينيا بعملة مزيفة لتدمير الاقتصاد، ودفع باتجاه مغادرة 3000 فرنسي من أصحاب رؤوس الأموال للبلاد، كما قام بتدريب مجموعة من المعارضين الغينيين ووفر لهم السلاح والعتاد من أجل الإطاحة بسيكيتوري. لكنه فشل، ونجح سيكيتوري في البقاء في الحكم، إلا أنه تحول إلى أحد أعتى الدكتاتوريين بأفريقيا. في الكاميرون منحت فرنسا الضوء الأخضر لاغتيال المعارض فليكس مونييه بجرعة من التاليوم السام دعما لحليفها الرئيس أحمد أحجو. وفي نيجيريا، ولكي تحافظ فرنسا على عائدات النفط من إقليم بايافارا المستعمرة الإنجليزية السابقة، دربت حركة تمرد تسببت بحرب أهلية دامية راح ضحيتها 1,000,000 إنسان. أما في بنين فقد دبر مساعد جاك فوكار السابق تدخلا فاشلا للإطاحة بالرئيس ماثيو كريكو، مستعينا بجيش من المرتزقة بقيادة بوب دينارد الملقب بكلب الحرب. وقد تم تدريب هذا الجيش بأكمله في الجابون التي كان لها نصيب مؤلم جدا من العصي الفرنسية. الجابون تعد النموذج الأشد تعبيرا عن النفوذ الذي تمتعت به شبكات فرانس أفريك.
فقد نصب الفرنسيون ليون إمبا رئيسا، وتدخلوا بفرقة عسكرية لإعادته إلى السلطة بعد الانقلاب عليه عام 1964، ثم تولوا حمايته من خلال تدريب حرس رئاسي جابوني، وهندسوا تعديلا دستوريا تم إقراره في سفارة الجابون بفرنسا صعد بموجبه عمر بونغو إلى منصب نائب الرئيس، ليقفز بعدها مباشرة ودون انتخابات إلى مقعد الرئاسة عام 1967. لم تختلف الأمور كثيرا في أفريقيا الوسطى التي استضافت إحدى أكبر القواعد العسكرية الفرنسية في القارة، فقد دعمت فرنسا انقلابا قاده الضابط غريب الأطوار جان بيدل بوكاسا الذي نصب نفسه امبراطورا على البلاد أسوة بنابليون. ومع تذمر القادة الأفارقة من أنشطة بوكاسا، اضطرت فرنسا للإطاحة به عبر عملية شبه عسكرية عرفت باسم عملية باراكودا، وأعادت سلفه دافيد داكو إلى السلطة. جملة أهداف كانت تحرك مؤامرات فرانس أفريك بأفريقيا: الحفاظ على تدفقات موارد الطاقة والمواد الخام وعلى رأسها اليورانيوم، بجانب ضمان شبكة تصويت موالية للفرنسيين في المؤسسات الدولية، إضافة إلى وقف التوسع الشيوعي في أفريقيا إبان الحرب الباردة. لكن مصالح الدولة ليست كل ما في الأمر. خيوط اللعبة امتدت إلى شبكة من المصالح الخاصة والرشاوى المالية، تدفقت إلى جيوب الموالين من الزعماء الأفارقة، وطالت خزائن الرؤساء الفرنسيين مثل جيسكار ديستان وفرانسو ميتران وجاك شيراك. ولعبت الشركات الفرنسية في أفريقيا دور ذلك الجسر المشبوه لعبور الأموال بين تلك الشبكات، وعلى رأسها شركة إلف أكتين النفطية التي امتلكت شبكة استخباراتها الخاصة. تفجر فضيحة إلف في التسعينيات أربك فرنسا بأسرها لتسارع إلى احتواء الأضرار عبر تصفية الشركة ودمجها مع نظيرتها الأصغر توتال. عقب ذلك بدأ أن نفوذ فرنسا ينحسر في أفريقيا، وأن ميزان القوى مال إلى صالح القادة الأفارقة الذين اغتنموا الفرصة لشراء الولاءات السياسية في باريس. وفي عام 2004 تعرضت فرنسا لضربة قاصمة جديدة، هذه المرة في ساحل العاج، عندما انقلب لورانج باجيو على حكم هوفييت فوانييه صديق فرنسا الحميم. اشتعلت حرب حقيقية مع قصف باجيو للقوة الفرنسية في البلاد وقتله 9 جنود، ثم ردت فرنسا بتدمير سلاح الجو الإغواري، واشتعلت توترات غير مسبوقة بين البلدين بخروج أنصار باجيو لمواجهة الجيش الفرنسي في شوارع باريس. جميع التطورات كانت تشير إلى أن الشبكات التي أسسها جاك فوكار باتت على مشارف الموت، إلا أن ذلك لم يكن يعني أبدا نهاية هيمنة فرنسا على أفريقيا. ففي ساحل العاج نفسها كانت المجموعة الفرنسية تواصل تعزيز نفوذها في البلاد، وعلى رأسها الشركات التابعة للصناعي الفرنسي واسع النفوذ فينسون بلوري الذي أسس إمبراطورية نفوذ غير مسبوقة في دول خليج غينيا. مبعوث استعمار الشركات. بصعود ساركوزي إلى الحكم دشنت حقبة جديدة لدعم أباطرة الصناعة الفرنسيين مثل بلوريه وبويج وتوتال، فقد عمل مبعوثا لحماية مصالحهم منذ اللحظة الأولى. ففي أنغولا مثلا توسط ساركوزي لمنح توتال امتيازات التنقيب عن النفط، أما في النيجر فكان تدخل الرئيس الفرنسي للحفاظ على اليورانيوم الذي تحتاجه محطات الطاقة النووية في بلاده. ولكن سياسة استعمار الشركات لم تكن تعني أن فرنسا ستتخلى عن وجودها العسكري في أفريقيا، فالأرقام تقول عكس ذلك. فقد تدخلت فرنسا بأفريقيا عسكريا في 35 مناسبة، منها مرتان في عهد ساركوزي و3 مرات في عهد فرانسوا أولاند الذي تعهد بإنهاء عهد فرانس أفريك. أما في عهد الرئيس الجديد إيمانويل ماكرون فلا يبدو أن هناك نهاية في الأفق لامتدادات الشبكات الاستعمارية فرنسا أفريقيا، فلا تزال القوة الفرنسية تتمركز في 8 بلدان أفريقية على الأقل.
ولا تزال جحافل الشركات الفرنسية مثل إنجي وتوتال وسباي بولونيز وسوغيا ساتوم تسيطر على العقود الجديدة في معظم دول أفريقيا الناطقة بالفرنسية، في وقت لا يكف فيه الرئيس الفرنسي عن إلقاء المحاضرات على مسامع الأفارقة حول تجاوز آثار الاستعمار وفتح صفحة جديدة مع القارة السمراء. فهل يوقف ماكرون ما خطط له ديغول وقاده الرؤساء اللاحقون؟ أم أن استعمار فرنسا لأفريقيا سيبدل جلده فحسب؟